والاشكاتن غير المستحى والفشلة خاف يزعلون. ايه. اذوني وادم كنت اظن من ابتعد يتاذون. ايه. حتى القلت فوق الجرح يتخلون. ايه. دورت وياهم صلح وعلي زلة يدورون. خلوني بهموم وسهر اجرحهم واحمل قهر، بس والله ما ينجرعون. الله. احكي ويسكتني الملح، شافوني ساكت على الجرح صاروا هواي يجرحون. الله. ثار ان نحطهم بالقلب، ثار ان نحطهم بالقلب، بالقلب ليش ما يحطون؟ الله. ليش نعزهم من صدق يتغيرون؟ والمشكلة ايش ما قصروا، وانشد واقول تأخروا وانا ادري حجة يطلعون. حلو. اللي يعتذر خوش زلمه. ايه. بس مو زلم تنخاهم ويعتذرون. ايه. وانا على الله توكلت، وهواي وادم وكلت بجفوفي هسه يعضون. ايه. والحمد لله والجرح طاب وبعد لا يرجعون. مليت من هذا الوضع، ما تسوى حسرات الدمع للوادم اللي ما يسوون. صح. ما عاتب بنادم يزن، صار التعامل بالمثل ما عوذة من العظم لو مر على الزلمة، خصوصا من يطيح اخوانه مو يمه. والله عوذة من العظم، من العظم لا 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 مر على الزلمة، خصوصا من يطيح اخوانه مو يمه. الذل كل الصعب كونك ضقيت طعمه، والرايد يجربه يطب بعركة نايب، لا يمه اخوه ولا بيت ولا ابن عمه اللي يندش بالظهر، اخ على اخوه يصيح. الاخ الاغز الصعب ما تقدر يتفهمه، تصيح الناس باسمك من تريد تصيح، بس كلمة تخيك بيها الف نغمة. اذا نمشي على خيك حتى لو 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 مو زين، لو مو زين، ما يبكي على اخو ما ينحسب زين.